اخوان السلام عليكم. اليوم غنعاود الفيديو اللي فاتت لان الفيديو كان مزيان، ولكن التصوير ديالو كان ناقص شويه. غادي نعاود وغادي نشرح لكم شي حوايج. كومون تراسي لو غيد، كيفاش تراسي ان غيد. باش نتراسيو ان غيد تقريبا ناخدو غيد بحال هذا، غيد بحال هذا سامبل. غنبداو به ليكسبليكاسيون، من بعد غادي ندوزو للمسائل اللي هي شويه كومبليكي. غيد بحال هذا سامبل. دونك غيد بحال هذا خصنا نعرفو لونطري لابونط شحال عندنا فيها، ولا سورتي شحال بغينا، والفلون ولا لابلي شحال فيها، باش ناخدو هاد لي ميزور هادو. دونك كاينين شي حوايج خصنا نعرفوهم. اول حاجه لابوند باغ اكزومبل عندنا اون بوند باغ اكزومبل خديت اون بوند، انا اون بوند جين باش غادي نشرح بها. دونك اون بوند جين ناخدو باغ اكزومبل العبار اللي بغينا حنايا نتاع الكيد اللي بغينا، سواء غادي يكون ديال 3 سنتيمتر 4 سنتيمتر 5 سنتيمتر، ماشي مهم. دونك عندنا لونطري ديال لو كيد، تيخصنا لونطري ديال لو كيد ولا سورتي اللي بغينا نخدمو عليها. يعني باغ اكزومبل غادي ناخدو ان كيد ديال 60 مليمتر، بغينا نصايبو ان كيد في لا سورتي 30 مليمتر. دونك عندنا ديجا لا باز اللي هي لونطري ديال الكيد ولا سورتي ديال الكيد. دونك بغينا نطراسيو لو كيد، دونك خصنا نعرفو شي حوايج. دونك هاد 30 هادي كنحيدها من هذا، لان البليه ديال هاد الكيد هذا هي بليه سامبل دو فلون. لا سورتي هنا غتكون عندي 30 مليمتر وعندي 60 مليمتر في لونطري. دونك شنو خصني نعرف؟ خصني نعرف هاد لي فلون هادو شحال غادي يكون فيهم. باش نعرف هاد لي فلون، علاش غنعرف هاد لي فلون؟ خصني نعرف هاد لي فلون هادو باش نعرف لا لونغور اللي غادي ندير في الكيد. هاد لا لونغور هادي ديال الكيد شحال خصني ندير فيها اكزاكتومون. دونك الا حيدنا هاد 30 هادي حيدنا من 60 مليمتر غتبقى لي 30 مليمتر. دونك هنايا غتكون عندي 15 في لابلي وهنا 15 في لابلي. اذا كان هادشي هذا مفهوم، دونك دابا خصنا نقلبو على الطول ديال الكيد ديالنا. الا خدينا هاد النوع ديال لو تيسي اللي هو هذا جين، غادي نطراسيو ديك الكنز. هاد الكنز هادي 15 مليمتر ديال الفلون نطراسيوها هنايا، وغناخدو هاد الفلون هذا وغادي نطويوه لو فلون على اساس ان هاد البور يجي مع هاد البور هذا نيشان. وغادي نشوفو لا ميزور اللي خصنا نديرو في الكيد. باش نعرفو لا ميزور الطول ديال الكيد كناخدو هاد العبار هذا. خصني البليه الدور مرتاحه، دونك خصني ان بوبري 11 سنتيمتر. بالنسبه لهاد العبار اللي خدينا 11 سنتيمتر مزيانه، الثوب غادي يتبليا باريحيه. دونك بما اننا لقيت لا لونغور، دونك قلنا عندنا لونطري 60 لا سورتي 30. دونك لا لونغور ديال الكيد غادي ندير فيها 11 سنتيمتر اللي هي 110 مليمتر، وندوز باش للطراساج ديال الكيد. سوا ديزون هاد لي بارامتر هادو. دونك هنايا هاد لي بارامتر غنشونجيوهم وغنشوفو شحال خصنا نديرو في الكيد. دونك غادي ناخدو باغ اكزومبل هاد 60 نخليوها 60 مليمتر، ولكن في الكيد ما بغيتش تكون عندي 30، بغيت تكون فيه عندي 40 في لا سورتي. هادي لونطري وهادي لا سورتي. من هنا عاوتاني خصني نقلب على لا لونغور اللي غادي ندير في الكيد باش الثوب يدوز ليبر. دونك تناخد لا ميم شوز. هاد 40 تنحيدها من 60 كتبقى لي 20. دونك هاد لي فلون هادو كيوليو فيهم 10 بليه ديال الكيد. هاد لي فلون قلنا غتولي عندنا غير 10 وهنايا غتولي عندنا 40. دونك هنايا كنولي هنايا وكندير غير 10 مليمتر، كندير 10 مليمتر وكنبلييها.
كنبلياج نحاول ناخد هاد البور هاد القنت هذا مع القنت ديالها سميتو، وغادي نشوف الكيد ديالي شحال غادي يكون فيه باش يدوز بيه مريح. دونك هنايا غير 7 سنتيمتر اولا 8 سنتيمتر سيفيزون. الا بغيت نيكزاجيري يعني 8 سنتيمتر 40 مليمتر. دونك نطراسيو الكيد في هذه الحاله الاولى نطراسيو الكيد. دونك كناخدو الكيد نشوفو شحال غنديرو في هاد لابارتي هادي. باغ اكزومبل غندير هنا غندير 2 سنتيمتر في ديك لابارتي. كنطراسي ان طري دو باز كندير 2 سنتيمتر ديالي وغادي ناخد لا لونغور ديال الكيد. في هاد لو كا هذا لا لونغور ديال الكيد غتكون 110 سنتيمتر. ناخد 11 سنتيمتر ديالي تنطراسي لوطر طري. دونك دابا هادي هي لا لونغور ديال الكيد، وهادي لا بارتي اكسترا اللي في الكيد زايده قبل من لونطري ديال لافون. دونك اش غادي ندير دابا؟ غنطراسي لا بيربونديكولير لهاد لي طري هادي. لا بيربونديكولير بويسكو سي ان كيد هذا اللي سيميتريك اللي في هاد لو فلون هذا كاين في هاد لو فلون هذا. غادي نمشي بهاد الطريقه هادي. عندنا 60 غنديرو 30 من هاد الجهه 30 من هاد الجهه، وغنمشيو لهنايا في لاسورتي في لاسونتري ماشي 30 غندير 32. من بعد غنشرح لكم علاش 32 32 32. هنايا 32 مليمتر، هنا 32 مليمتر، هنا 30 مليمتر، هنا 30 مليمتر. وغادي نطراسي الكوطي ديالي. هاد لابارتي هادي هنايا إلي هو شوا سا ديبون على الثوب و سا ديبون على النوع ديال الكيد اللي عندنا. دونك في هاد الحالة هادي عندي 25 مليمتر غنخليها 25 نخليها 25 وغادي نجي لهنايا غنطراسي هاد 25 ديالي. بويسكو لابلي ما كبيراش بزاف غير 15 يعني هادو يسيفي باش ندير واحد 5 مليمتر اللي غتحبس لي الثوب. هنايا تنقص شويه كندير 3 مليمتر ميم شوز. هنايا 5 مليمتر 3 مليمتر. هنا تيخصني نطراسي هاد اللسينات فين غادي تشد لي اللسان الدخلاني. دونك هاد لي زيكسترا هنايا باش يشد لي هاد اللسان الدخلاني باش ندخلو مزيان. دونك هنا غادي نجي نطراسي 12 مليمتر، هنا 12 مليمتر، وكنحيد منها واحد 2 مليمتر هنايا باش هاد لي بلي ميجيونيش خارجين على برا. تنطراسي وهنايا كنجي وندير عاوتاني واحد 12 مليمتر. هذا هو لو طراسي ديال الكيد. دونك دابا غادي نقطعو ليكم.
هذا هو لو طراسي ديال الكيد، نحطو لكم فوق هادي باش يبان لكم مزيان. هذا هو لو طراسي ديال لو كيد. في البلياج كنبليو هاد لو بور اللي هو الاولاني، كنبليو هاد لو بور هو الثاني، ومن بعد كنبليو على حسب العبار اللي خاصنا في لي فلون باش تيجينا الكيد بحال هكا. سي ان بابيي دونك مكناخدوش اون كونسيديراسيون كيفاش دايرين لي بلي. دونك دابا غنرجعو لا كيسيون الاخرى. لا كيسيون الاخرى هي علاش درنا هنايا 32. باش نشرح لكم هادي كاين شي حوايج خصنا نعرفوهم. الا كان باغ اكزومبل عندنا واحد لو طري وعندنا لو تيسي داير في هاد لا فورم هادي، باش ندير الطوله دايره فوق منه وتكوفريه مزيان ويدوز ليبر في وسطها، دونك هاد الدوره هادي راه كبر من هاد الدوره هادي، لان لو بيريمتر كنعرفو لو بيريمتر يتيغال ا 2 بي ار. هنايا هاد الدوره هادي حنا كنحسبوها كوم ان دومي بيريمتر، دونك ان دومي بيريمتر يتيغال ا 2 بي ار، ا 2 بي ار سور 2. دونك بويسكو 2 غتمشي مع 2، دونك كنهضرو على الدومي بيريمتر هنايا. لو دومي بيريمتر بي سور 2 يتيغال ا بي ار. هاد لو رايون هنايا الا خدينا لو رايون ديال هاد لو دومي سيركل هذا، هاد لو رايون هذا خديناه باغ اكزومبل فيه باغ اكزومبل 3 مليمتر، 3 مليمتر، دونك باش نزيد عليه هنايا كنزيد 1 مليمتر باش نعبر هاد لو دومي بيريمتر. الا زدت هنا 1 مليمتر يعني كنزيد في لو رايون هنايا بلس 1. هاد بلس 1 كتعطيني بلس واحد 3,14 اللي هي بي زايده على سكي او تيسي. يعني ان الا بغيت نبلي لو تيسي هكا وتبلي الطوله فوق منه وتجي حتى هي تابعه حتى للراس هنايا، دونك خصني نزيد فيها. دونك باش تنزيد فيها هي هاد لا فالور، هي هاد لا فالور اللي زدت هنايا، هاد 2 مليمتر اللي زدت هنا وزدت 2 مليمتر هنا، عطاني واحد 4 مليمتر باش كتجيني حتى هنايا الزياده وهنايا الزياده باش التوب يدوز ليبر في وسط لاطول. يعني باش يدوز التوب هنايا يدوز ليبر، يدوز مرخوف، ما يتزيرش وما يديرليش واحد الكرش في الوسط ديال لابوند. يعني انا كنحشي لابوند هي كتدخل في الكيد وكتجمع ليه الوسط. هاد القضيه هادي ايفيتي ما مزياناش. يعني في لاصورتي هنايا تيخرج كيد مبليي هنايا، يخرج الكيد مبليي هنايا، ملي كتخرج فيه هاد البليه هادي الوسطانيه كنتو كتشوفوا معايا مزيان، هاد البليه الوسطانيه من بعد ملي كيتحل تيتزاد العبار، يعني وهذا هادي ما مزياناش بالنسبه لي ميزور. لي ميزور في لاصورتي هنايا خص يكونوا جوست، يكونوا مضبوطين، لان هاد لا ميزور هادي كتخدم على حسب الزواقه اللي بغينا لي كارطون باش غادي نخدمو. يعني هذه هي اهم حاجه، وهاد اهم حاجه يعني ما خصناش تغير ولا تموديفيا لينا. دونك كنعطيو التوب شويه د لا ليبرتي باش يدوز ليبر، باش ما يديفورماناش وما يديرناش الكرش في الوسط. تنظن ان بهذه الطريقه هذه غادي يكون كلشي واضح. يعني انا مقارنه بالفيديو اللي فات اللي ما كانش باين، يعني دابا تقريبا راه باين كلشي. نخلي لكم هاد ليكزومبل ومن بعد غادي ندوزو لدوطر زيكزومبل. حاجه اخرى بغيت نوضحها، اشاك فوا كتكبر هاد لابلي هادي، يعني الكيد كياخد بلوس دو لونغور. يعني حتى كنوصل شي بعض المرات ان الكيد ما يمكنليش ندير فيه ديك لا لونغور اللي كتعطي التوب لا ليبرتي ديالو. في هاد الحاله هادي الا وصلنا لواحد لو نيفو اللي ما يمكنليناش ناخذ ديك الطول كامل ديال لا فالور ديال الطول كامل ديال لو كيد، اش كنديرو؟ كنبروفوكي واحد التهريسه في الكيد اللي غتعطينا ديك لا فورم اللي بغينا حنايا. دونك نقعد التوب غادي نهرسو باغ اكزومبل، في هاد الحاله كنولي ندوز لواحد لا فورم اللي هي بحال الكيد ديال لا سانتور.
داكشي علاش الجيد لي سانتور ايزون ان كود كودي اشاك فوا تيطوال الجيد اشاك فوا. بعض المرات ماشي يمكنناش نديرو الجيد طويل ونخدمو به، دونك كنبروفوكيو اوتر شوز، يعني بحال هاد التهريسه هادي. اولا كاينين دوطر فورم، كاين دوطر فورم، يعني كاين بعض المرات هاد التهريسه كتولي غير بحال هكا، كتولي بحال هكا. دو توت فاصون كنحاولو ما امكن باش نقصرو الجيد باش يسهل لينا الخدمه ديال لوبيراتور دونك كنتقاتلو مع هاد لا فورم هادي او لا فورم اخرى. المهم دو توت فاصون نبدلو لا فورم باش نقدرو ندوزو التوب ليبرمون في الجيد ويسهل حتى لوبيراتور انه يخدم. كنتمنى نكون فتكم شي حاجه، وتنشكركم بزاف وشكرا.